عن الحياة والإيمان، وهو أيضا الذي معه الذي أنك أسفل الأرض والجحيم رأه وقفه فأهلك طبقات فلم تستطع أن تمسكه سحق الأبواب النحاس وكسر مكاريس الحديد وأطرد مقطرا بفرح وتهليل وأصعدهم عود العلو إلى مواضع راحته خلصهم لجسمه وأظهر أغنياء بالخيرات كاملة وبإيمان نورات قائلين هللويا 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 يسوع المسيح ملك الموت بين الأموات وروح القدس من الآن وإلى الأبد. كلنا نشكر ربنا على نعمة الإفخارستية ونعمة الوجود كمسيحيين في بيت ربنا، ونقدم توبة عن كل مرة كان حضورنا في القداس بغير استحقاق. اصنعني وعاء آخر مثل ما يحسن في عينيك أيها الفخار الأعظم. أنا كالخزفي بين يديك واصنعني وعاء آخر مثل ما يحسن في عينيك. آتي إليك بكل فسادي ثقتي في نعمتك ويديك، لا لليأس ولا للماضي قلبي اتجه الآن إليك. آتي إليك بكل فسادي ثقتي في نعمتك ويديك،
لا لليأس ولا للماضي قلبي تجهل أنا إليك أيها الفخار الأعظم أنا كالخزفي بين يديك واصنعني وعاء مثل ما يحسن في عينيك أيها الفخار الأعظم أنا كالخزفي بين يديك عض واصنعني وعاء آخر مثل ما يحسن في عينيك. كل واحد فينا يطلب حاجة محددة تتغير في حياته بنعمة ربنا. نفسي أرسم صورة ليك فيها كل حاجة فيك، نفسي أرسم صورة ليك فيها كل حاجة فيك، فيها قلبك صبح رايق والفداء معنا في عينيك، لونها لون حبك يا ربي لون جديد ما شفتهوش جوه أفكاري وخيالي، قلبي دور ما لقاهوش، قلبي دور ما لقاهوش، قلبي عارف مهما حاول ان وصفك شيء محال، هو عارف ان حبك يا يسوع فوق الخيال، يا يسوع فوق الخيال. نفسي احكي قصة عنك أبتديها بكلمة منك، نفسي أحكي قصة عنك أبتديها بكلمة منك، كلمة فيها كل عطفك فيها صوتك فيها نبضك، تبقى ترنيمة بشفايفي فيها تسبيحي وصلاتي، أحكي فيها عن حنانك وأهديها لك طول حياتي، وأهديها لك طول حياتي. بيعرف مهما حاول إن وصفك شيء محال، هو عارف ان حبك يا يسوع فوق الخيال، يا يسوع فوق الخيال. إلهنا طيب، نشكرك على سترك وعلى نعمتك وعلى مراحمك. نشكرك يا رب على حياة أبدية كتبتها باسمنا بعد ما دفعت تمنها.
أشكرك يا رب على موت اتهزم تحت رجلينا، أشكرك يا رب على تاريخ سبقنا من أجدادنا وأبائنا، شاورولنا على السماء وسبقونا ومستنيننا وبيصلولنا ومحصرنا. أشكرك على كنيسة مفتوحة شايلة خبز الحياة لينا، على روحك الساكن فينا، على بقنا اللي بعتهم لنا يعلمونا طريق الحياة الأبدية. أشكرك يا رب لأنك لم ترفضنا رغم كل تقصيراتنا وضعفاتنا ومشغولياتنا واهتماماتنا. نعترف أمامك يا رب بالعجز عن التغيير، حاجات كتيرة لازم تتغير ومش هنعرف نغير، طباع أصعب من أن احنا نزقها أو نصدها. حط يدك يا رب أيها الفخار الأعظم، اجعل جسدك ودمك اللي يمسف أجسادنا وأنفسنا وأرواحنا يخلونا شبهك، يعملوا معجزة داخلية ونبقى كلنا قديسين وتبقى القدسات فعلا للقديسين. إلهنا الطيب نفسنا صورتك تنطبع علينا وكلامنا كله يبقى عليك وحياتنا كلها ملكك، وعنينا بتشوف بعنيك وإيدينا بتلمس بإيديك ومخنا بيفكر بأفكارك وقلبنا بيحس بمشاعرك. نفسنا يا رب تعيش فينا ونعيش فيك. يا من وعدت لنا من يأكلني يحيى بي، يا رب افتح لنا باب الكنيسة بسرعة، رجعنا تاني لحضنك، ولو كنا غير مستحقين بسبب استهانتنا أو ضعف إيماننا أو ضعف توبتنا أو ضعف محبتنا، صلح اللي خربناه بإيدينا كأب صالح ورجعنا برضو ليك يا رب. لا تجازينا حسب سوء أفعالنا يا رب، لا تغضب علينا ولا يدوم غضبك علينا. لم تزل يدك ممدودة بعد يا رب، لكن إيدك دي هي اللي شيلانا وهي اللي حرسانا وهي اللي استحملتنا واتصلبت عشاننا. خلي إيدك الحلوة، يديك الطوباويتين المحيتين، ترجع تقدم لنا خبز الحياة مرة تاني، نتمتع بتقبيل يدك وناخد منك جسدك ودمك. ديم نعمتك على كنيستك وشعبك يا رب، رجع الناس اللي بعدوا عنك يا إلهنا. صلح يا رب، صلح الأكاذيب اللي طلعها الشيطان والبدع والهرطقات. ارحم يا رب ناس كتيرة اتلخبطت وناس كتيرة عندت وتكبرت وناس كتيرة خدتها أضليل وأكاذيب. ارحم العالم يا محب البشر الصالح، اذكر البلاد اللي احنا مشغولين بالصلاة لأجلها، كل شعب يا رب مشتاق يعرفك، وياما نفوس غلابة طيبة يا رب محتاجة نورك يمكن أحسن مننا كتير. نور عليهم يا رب زي ما نورت علينا، هيسبقونا ويبقوا أحسن مننا. ابعت يا رب فعل قديسين لحصادك الكتير، ادينا احنا كمان يا رب نموت عشانك، خلينا مستعدين نقدم احنا كمان أجسادنا ذبيحة من أجل خلاص أي إنسان. بارك كنيستك وشعبك من أجل أمنا العذراء بركة القديس بولس. اسمعنا لما نقول لك بالشكر، أبانا الذي في السماوات، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا، لا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا لك الملك والقوة والمجد للأبد آمين.